بكم من جديد في أوتو راديو. ما زلتوا مواصلين معنا حتى للعشرة. نذكركم اللي تنجموا تلقاو حوار خاص على الباج فيسبوك راديو اي اف ام ولا على اليوتيوب مع السيدة الشامخي اللي هي من أولى سائقات الحافلات في تونس وهي أصيلة ولاية بنزرت. دونك تنجموا تلقاو الفيديو تتفرجوا عليها على اليوتيوب ولا على الفيسبوك. توا نتعديو لنوز انفيتي سبيسيال في اي بي موتار. مرحبا بكم. قلت لي دولة احنا بعد الترجي هو دولة احنا الترجي دولة في الكورة، احنا الدولة في حاجة في الموتورات. دونك محمد سيسي لو بريزيدون، نبداو معاك. احكي لنا على في اي بي موتار، كيفاش بديت من الاول وحدك الفكرة نتاعك ولا معك شكون؟ لا هي دي الديبيو معناها يعني بعد ما كنت في الكارتينج والتيونينج كما تعرف سليم كنا مع بعضنا 2004 2005 كان شامبيون تونيزي في الكارتينج 390. ومن بعديك عملت 10 سنين تيونينج. وانا الباسيون تاع الموتور كانت عندي من قبل، مي كما تعرف قبل كانت سليمه الموتورات بلاش وراق اكثر من الموتورات بالوراق. صحيح 90% كانت الموتورات بلاش، عندنا تاكساسيون كبيره وغاليه برشا. دونك ما كانتش فما لوبورتونيتي نتاع الموتورات بالوراق. انا فوندي معناها في اي بي موتار. كانت الفكره من عندي صحيح، مي بتظاهر الجهود يعني بيان سور معناها فما عباد هي اللي تعاون. لي ممبر نتاع الجروب سي امبورطون هما اللي يشدوا. كنا نخدموا برشا على ليماج باش نحسنوا ليماج نتاع الموتار تونيزيان جينيرالمون. الجروب الى ايتي سيليكسيوني بعباد. احنا ما خممناش في الموتورات، خممنا في العباد قبل الموتورات. سي بور سا احنا شدينا وقعدنا 10 سنين 10 سنين في جروب، يعني مش شويه باش نجم تقدم وتقعد بنفس الافكتيف وماشي ويتحسن حتى لين وصلنا لتوا الحمد لله. يعني عملنا بوكو ديفينمون، عملنا الاوروب، خرجنا المغرب، عملنا نورد كاب، عملنا روسيا. مهدي مولي كما تعرف طلع من تونس حتى الغادي مع نيس ديش. يعني عملنا برشا نجاحات. او ميم تو فما لي غاليمان كما بلال الجمل عملناه تحصل على الشامبيونا نتاع الغالي روتيي. عندك طارق خميخم زاد كيف اللي هو لاهي بالجروب، يعني في اللي سورتي هو الاوفرور. تعرف جروب باش يخرج لازم شكون اوفرور هو اللي يجيريهم. محمد كيفاش دونك تختاروا كيفاش تختاروا لي ممبر؟ قلت لي مهمين لي ممبر قبل ما يكون عنده موتور اكهاو ماهيش الكونديسيون. مش مشكله في الموتور. عندك كيفاش تختاروا لي ممبر؟ بيان سور اول حاجه لازم يكون عنده بيرمي نتاع موتور. عنده موتور، اذا كان ما عندوش موتور راهو باش يشري موتور باش ينجم ينتجري الجروب. لازم عنده ليكيبمون كامل، سي تري امبورطون كي نحكيو على يعني كان ما عندوش موتور ما ينجمش. ليه هو من الاول راهو بوغ انتيغري، خاطر نجم واحد راهو من الاول الفكره ما عندوش تاع موتور. ما تبرش ناس عندها بيرميات وما عندهاش موتورات. عنده بيرمي ومغروم باسيوني وملي هو صغير ولا تلقاه قبل كان يسوق ومن بعد نحى فيو كو ما لقاش انكادغمون. برشا ناس توا تجيك تشري موتور توا بعد 30 سنه يقول لك انا صغير كنت مغروم ما كنتش نشوف فيها باهيه ليماج. توا حسيتها تحسنت وتحس فما دي كلوب تنشط، فما فيدراسيون، فما كل شيء. دونك بداو يتحسنوا شوي بشوي. دونك لا سيليكسيون هي الانسان. شنو نقصد الانسان اللي وراقه منظمه وبيرمي وموتور مريقله والاخلاق نتاعو هي الكل. انسان سامحني راهو كي نقول المتربي يبدا ريسبونسابل، يبدا رزين، عبد رزين معناتها عبد يعرف ايش يعمل. خاطر باش يخرج مع الجروب باش يخرج في خرجات كبار معناتها 30 40 موتور ما نجمش يكون هكا معناتها. لازم يعرف ايش يعمل، يعرف كيفاش يتعامل مع الموتور ومع العباد اللي معاه في الكياس. جوستومون طارق سياقة الدراجات النارية خطيرة؟ وي بيان سور خطيرة. طونك معناتها موجود في الكياس مع الكراهب مع الكماين مع الكياسات نتاعنا. تسمى بالنسبة للعباد اللي ماهيش متمكنة مش للناس الكل. انا بالنسبه لي انا الموتور خطيره. كونش كان في صوره ما واحد يعمل بها الزايد اللي هو شنو هو الزايد؟ الزايد كابراجات معناتها ساعات تلقى ثاني ديستانس سيكوريتي مانيش عارف انا بتاع 100 متر تقول لا نزيد ننزل عليها نمشي 50 متر. معناتها لورسكو تو ريدوي لي كونترانت دو سيكوريتي اللي دايرين بيك تاع الموتور سي نورمال وقت تولي دونجوروز. مي سينو كان تحترمها وتمشي معناتها في لي نورم تاعها براتيكمون لاباس. فهمت؟ بون سوف كيما قال طارق قبيله في تونس صحيح عندنا حاجه زايده على العباد الكل اللي هي عندنا الكراب تدخل فيك في اي لحظه. معناتها فهمت؟ هذاك علاش نحن كانت العشيه ديما في السورتيات نتاعنا نحاولوا نخرجوا من لي زون اللي فيهم ديزاغلوميراسيون فيهم برشا عباد
سورتو في مكرهب. انتم تقولوا الكراهب هما الغالطين، والكراهب ديما يقولوا اللي الموتورات هما الغالطين. والمترجل يقول ديما الموتور غلط، والموتور يقول الكرهبه ديما غلطه، والكرهبه تقول الطياره هي غلطه. والله هنا سي تري امبورتون. الكولتور نتاع الموتور في البلاد هذه مازالت ما دخلتش كوم يلفو. صحيح. مازلنا ما نقدروش الموتور كي يبدا يمشي. انت نحن بار اكزومبل نخلصوا في فينيات 250 دينار، شنو عطيتني انا الدوله باش نعطيها 250 دينار؟ كهرباء تعطي في 70 و120 الف في الفينيات، عاملين لها باركينغ وبياج لها هي بالذمه، وعاطينها كياسات وكل شيء. احنا شاعطين، احنا ما فماش كياس تاع موتورات، ما خذيتوش كيتونس دم، ما عندنا حد شيء. احنا ما عندنا حد شيء بالحق سليم. عندنا كيتونس، ما عندنا حد شيء، يعني ما عطاونا شيء كموتورات في تونس. ما همش مقدرين حتى سيركويات كما حكينا، ما فماش سيركويات لا في الكراهب لا في الموتورات. احنا بلاتو نتاع دريفت ماهوش موجود في تونس باش ينجم يخدم. نزيدو نحكيو عليه اكثر الحكايه هذيا. خلينا نحكيو على في اي بي موتار. كيفاش لي ميزور دو سيكوريتي عندكم؟ فما معناتها اوبليغاتوار اي ممبر باش يجي، فما الكاسك اوبليغاتوار، فما لبسه شنو ليكيبمون كل كامل، كاسك والغون والبلوزون نتاعو دورسال، السروال نتاعو باللي بروتيكسيون، الصباط نتاعو سي امبورطون برشا عباد. الصباط ما تعطيش اهميه، وهي اول حاجه تضرب كي الصباط ويديك والكاسك، فهمت؟ يعني كل شيء يلزم ايكيبمون كومبلي. يلزم اللبسه نتاعو تكون اوبليغاتوار بيان سور، اوبليغاتوار باش يخرج باش يبدا هو ضامن روحه معناها. وديما تقعد راهو سامحني، ديما تقعد راهي المسؤوليه اللي هو، حتى وكان احنا راهو مثلا نخرجوا 10 من الناس مع بعض، صحيح احنا لاهين وننظموا في الثنيه، ماني هو راهو ينجم يغلط وحده ويطيح، ما نجمش نشد له الاكسليراتور في يده. فهمت شنو نقصد ولا؟ يعني تو 10 كراهب يمشيو مع بعضهم، فما واحد فيهم وانت شددهم من قدام وتمشي بهم، فما واحد حب يعمل حاجه خارجه معناها للنظام، ينجم يصير له اكسيدون. علاش هنا نرجع لك نقول لك نختاروا العباد، ترجع لهنا تختار العبد، خاطر اي واحد ينجم هو يبدا في الثنيه يتخمر شويه، يحب يعمل جيست، يحب يكبر، يحب كذا، ولا في الكرهب يحب يلعب بالكرهبه نتاعو، يعمل غلطه ينجم يهز الناس الكل معاه. لي زيكيبمون هذوما متوفرين؟ وي فما شويه، فما زوز ولا ثلاثه من الناس قاعدين يبيعوا توا ديجا، معناها قاعده تتحسن، مي غاليين برشا، ليكيبمون غالي برشا. الدوله معناها تعطي في 30% بريسك، معناها خي سامحني لي مارك ابار من الاوروب، يعني اليابان والصين هي اكثر واحده مصنعه اللي نحن تاكسي فيها 30% ابار التي في ا، نحكيوها 50-60% من السوم اللي ناخذوهم من البر، خاطر محسوب برودوي دو لوكس. وهي غلطه كبيره ياسر في برودوي دو لوكس. انت ايكيبمون دو سيكوريتي الدوله نخلصوا عليه برودوي دو لوكس. هذا هو نورمال. احنا عندنا عباد عندهم موتورات ما عندهمش كراهب، يمشي يخدم موتور، يقضي اموره بموتور ومعاه مرته، معناتها كرهبه ما خذاش كرهبه خاطر مغروم بالموتور، خاطر يحب موتور. كرهبه ما تعني له شيء معناتها، ديما حياته يعديها فوق الموتور، معناتها خدمته قضيته كل شيء فوق الموتور. ما عادش نحكيو على برودوي. العباد راهي الساده المستمعين يلزمهم يفرقوا راهو بين الموتور الصغيره والكبيره، راهو فما كاتيجوري مش كي بعض. برشا ناس في الوسائل الاعلام يقولوا الموتورات فيهم برشا اكسيدونات وحوادث وموتى وكل شيء، راهي ماهيش الكاتيجوري الكبير، الكاتيجوري الصغيره اللي هي السكوتر والموبيلات الصغار هما اللي يعملوا برشا حوادث واللي شيفر كبار. من الموتورات الكبار راهو بقل علق، ما فماش، حتى ديجا النمبر نتاعهم مش كبير. عندهم اشكاليه في التامين بار اكزومبل، والتامين عندهم الحق. علاش؟ على خاطر لي سكوتور ما عندهمش بلاك دي ماتريكولاسيون. هذه اشكال كبير، معناها فيسبا تتعدى قدامك ما فيهاش نومر، وكي تعمل لك مشكل وتمشي ما فيهاش نومر. دونك سي بور سا راهو العباد تشكي من التامين على خاطر ما ينجموش. فوالا. بلال انت شامبيون دو تونيزي 2019. اي بديت مع في اي بي موتور هكا ولا؟ والله ايه دوبكي رجعت للموتورات بلوتو، رجعت مع في اي بي موتور. وقتها كنا الجروب كان صغير برشا، معناتها كان فيه جوست محمد ونبيل نتفكر، 3 ولا 4 من الناس كنا. بعد دخلت انا وطارق ورمزي وقتها وانا فورمي يمكن لا دوزيام ايكيب اللي هي تو موجوده معناتها، فهمت؟ عملنا الفاز 2 نتاع الفي بي موتور. فوالا دونك فهمت. دونك في اي بي موتور فيها دي باسيوني، معناتها عباد نورمال عندهم موتورات وكل شيء مغرومين، وفما دي سبورتيف اللي يشاركوا في لي شامبيونا. الاكثر هما بيتهم، معناتها لي مومبر تاعنا نحن تلقى مثلا موجودين نابورت كوا. مثلا نحن كنا قبل حكايه 30 موتارجي، مثلا طارق لقينا احسن واحد ينجم يكون فينا اوفرور مثلا، تلقى واحد سبيسياليست هو اللي عمل لك الديكوفيرت، يقول لك غدوه باش نمشيو لهكا. معناتها فما كل واحد
واحد عنده دي تاش صحيت وهكا واحد وحده تلقاه روحه فيها باهيه فهمت كيما فما ناس ما يحبوش يشاركوا مثلا في المغرومين بالموتورات ما يحبوش يشاركوا في صحيح الاكثريه هكاك كيما مليك مغرومه بتصوير الموتورات تصويرك هاو دونك هذيك هي بس سينون بور لي غالي يمكن عندنا اون ديزين دو معناتها دو كورور كلهم من وسط الفيب موتار معناتها فهمت هو فما جماعه اللي هي توسكي الخارجات يعني هما اللي يعرفوا لي ديستيناسيون وين نمشيو باش نمشيو نعملوا جو شاك ديمونش يعني كل مره تبدل الديستيناسيون وفما عباد اللي هي توسكي راليات يحضروا خاطر فما 3 مونش في العام دونك هما يبداو يحضروا في ديما حاضرين على ليكيبمون نتاعهم فما جديد يتراسيو الثنيه كيفاش يعرفوا كيفاش يلعبوا في لي سبيسيال يبداو يخدموا دونك فما عباد تخدم على الرالي وفما عباد تخدم على السياحه نحن اون في لا بروموسيون بطبيعتنا عندكم جامعه تنظم لي غالي هذو اي فما بيان سور موجوده الجامعه في منزه 5 ويرأسها مهدي بشحام فمعناها الجامعه هذه عندها اكثر من 700 مخرط نتصورها اكثر من نعرفش كان الافتتاح 700 عندها اكثر من 700 نتصور لي ما عندناش 700 يعني انت خاطر قعدنا حكينا قبل وقلنا اللي انت ما تعرفش الجامعه التونسيه للدرجات الناريه الجامعه التونسيه للدرجات الناريه عندها اكثر انخراط من جامعه معناها السيارات يعني اما ماهيش معروف منظم القطاع منظم على الاخر عندها دي ايفينمون معناها في اللي غالي عندها توريستيك تعمل في معناها تخدم مع الفيم الفيدراسيون انترناسيونال دو موتوسيكليست مش معروفه برشا معناتها ما تخدم ما عندهاش كوميونيكاسيون كبيره ناقصه ميدياتيزاسيون كوميونيكاسيون ناقص في الكام ناقصه في مش كيما الافتياء تخدم برشا على الكوم نتاع وديما نحن راهو في تونس احنا رانا نامنوا بالكرهبه اكثر سي بور سا هي فيزيبل الافتياء يعني انت كي تقول تو جامعه السيارات اوتوماتيكمون تمشي تلقاه ما يجيش لبالك اللي فما نتاع موتورات في تونس صحيح مي ان شاء الله بروشينمون هي حسب ما نعرف فاش كنا ممبر في الجامعه دونك 2021 باش يكون الكوم خير برشا لي زيفينمون فما انترناسيونال اذا بعد الكوفيد ان شاء الله فما حاجه باهيه دونك يعني الفيدراسيون نتاع الموتوسيكلين باش تقدم ان شاء الله في 2021 واش تولي فيزيبل الموتورات في تونس الموتورات ما فماش دي كونسيسيونير يبيعوا موتورات ما عنديش ما نجم احنا خاطر غاليين برشا كها ولا فما مش خاطر غاليين هذه راهي ضحكه هي حاجه تضحك قبل في الثمانينات علاش راهي التاكساسيون تاع الموتورات كان فما واحد في كرتاج يجيب الموتور في الليل يقضي قضيته غادي في كرتاج سمعوا به اللي هو نهار كل يجي في الليل غاديك يقلق فيهم في كرتاج في العهد القديم شنو هي الحكايه موتور حبوا يشدوه الموتور هذا ما نجموش يشدوه خاطر بالحق الموتور كي تبدا كبيره راه ما ينجموش يشدوه صحيح تعرفش كيفاش سكر علينا حاجه اسمها موتور طلعوا فيها التاكساسيون ما عادش تدخل حتى موتور لا معناها تو موتور 120% تخلص ديوانه 120% كونسيسيونير معناها تصور انت قداش شوف يحط عليه 120% يعني سلاح هذا برشا اكثر من اللي يصنعها وراه معناها من الحق معناها ما تنجمش يعني كي تحكي وحكيت راني مع برشا ناس كي تقول له راه الشيفر هذا يدوخ يقول لك كيفاش خاطر هو يعني تو الماليه تجي تحكي معاه تقول لك ما نعرفش خاطر هما ما فماش شكون مختص في الموتورات في تونس باش هما ينجموا يخدموا معاه القطاع هذا الوغ هو ينجم يدخل برشا فلوس لتونس انت تو كي تطيح التاكساسيون كيما الجزائر والمغرب وليبيا احنا كيفاش ناخذوا النيفو نتاع التاكساسيون مو نشوفوا الجوار نتاع جيراننا نلقاو الجزائر تخلص 3 20% وتلقى المغرب كيف ما تخلصش كي تبدا جديده ابارتيغ دو 6 موا تولي تخلص ليبيا لا ما تخلصش تجي تونس تلقى 120 مش معقوله معناها في الدوره دونك كيفاش تعملوا في الموتورات تشتريهم من برا ما فماش فما كان اللي عندهم امتياز يجيبوا في الموتورات سينو ما عندكش حق تخلص عليها 120% ما تنجمش توا كونسيسيونير تمشي تقف تحب تشري مواطن تونسي ممنوع عليه ما ينجم معناها مسكر عليه لا بار اكزومبل باش يشري موتور ما عندكش حريه باش تشري معناها وكيف هما ما فماش يتباعوا في تونس فماش دي كونسيسيونير كيفاش تعملوا في القطايع كل واحد يوصي بالوصايه احنا نمشيو نعيشوا كنا بالوصايه وصي هذاك تو يجيب لك وصي هذاك تو يجيب لك معروف ساعات موتور تقعد واقفه اشهر
على قطعه معناتها عندها حكايه فارغه معناتها معناتها تعمل 2 يورو ولا 3 يورو تقف موتور معناتها سي عندها جراف. موتور توا واقفه على فما حاجه سليم في لي كونسيسيونير باغ اكزومبل. شوف هذه حاجه سهله برشا. لو كان يطيحوا التاكساسيون يردوها كيما الدول الجوار، يردوها مثلا 20% ولا 25%. اش باش يصير؟ باش تدخل لنا فلوس من برا، الناس كل معناها باش يهبطوا لي كونسيسيونير دوكات يو بي والدنيا الكل باش تهبط. شوف قداش من معناها مواطن شغل باش تعمل، باش تخدم لي تكنيسيان، باش تخدم لي ميكانيسيان، باش تخدم اليد العامله، باش تعمل انفراستركتور جديده في البلاد، باش يولي دي زيفينمون ويولي دي سيركوي وتولي دي كومبيتيسيون ويهبط لك الموتو جي بي اللي هو اقوى واحد في العالم والسوبر بايك. يعني باش يحلوا علينا باب كبير. الحكايه كلها يهبط في التاكساسيون تاع الموتو. بالضبط. دومين كبير ياسر يتحل في البلاد لو كان يهبط في التاكساسيون اللي هي معناها ما يلزمهاش برشا ذكاء. معناها ما يلزمهاش سيركوي سليم كان يحل قداش ينجم يدخل للدوله؟ مليارات يدخلهم في العام. بليارات. ما نقولوش بليارات. لا عرفش نقول لك علاش، خاطر السوبر بايك والموتو جي بي نوليو نحكيو على البليار. متفاهمين مع الفورمولا خاطر انت كي تحل سيركوي في لي نور شو يصير؟ تقول انت ماني باش نلعب فيه فورمولا باغ اكزومبل، اي فورمولا باش يمشي. لا مش فورمولا، باش تجيك لي كاتيجوري الكل. سي نورمال. بيان سور العالم الكل باش يولي. احنا عندنا 10 شهور شمس. احنا يلزمنا نستغلوا الحاجه اللي نحن اوني لا فاساد دو لوروب. الناس قاعده كلها تقنطر تطلع المغرب. شبيك انت جيت قدام معناها انت عندك قدامك فلوس نجم تدخلها بصفه كبيره تخجر لها وماكش فاهمها. علاش؟ على خاطر الناس اللي شاده ماهيش فاهم وما تمنش، ما يمنش بالسبور ميكانيك. فما حتى حد في تونس معناها في السلطه معناها الكل اللي خذاو امنوا بالسبور ميكانيك في تونس، لا بالكراهب ولا بالموتورات. الموتورات هذيك ما نحكيوش عليها جمله، حتى بالكراهب. انا هنا نعاود نرجع لك بلاتو نتاع دريفت ما نجموش معناها سوبرفيسي معناها مربع ما نجموش نعملوا دي زيفينمون. اخي العباد كما تعطيوش وين باش تتفرهد ما وين باش تتفرهد. احنا مسكرين علينا في كل شيء. يزيد ما يعطيكش بلاتو نتاع دريفت، ما يعطيكش سيركوي باش تلعب فيه كراهب. حاجه اخرى الصغار يخليهم زاد لي جون يوليو ما عادش منظمين في الكياس. ما تعطينيش سيركوي باش نعمل انا نمشي نجري في الطاحي ويمشي يجري لك في بلايص اخرين هكا ولا باش تخلين وانت نورمال. وفما حاجه كبيره احنا سليم يعني نجموا نحكيو توا على وليداتنا الصغار. لو كان نحكيو على تونس الجديده وتونس البديله في السياحه وفي كذا، نجيو نشوفوا الصغار نتاعنا توا اللي عمره 5-6 سنين كي نحطوا توا في سيركوي يلعب شنو باش يصير؟ باش يولي لك شامبيون. باش يولي لك شامبيون. باش نسوقوا لبرا والليماج تاع تونس وضربوا تونس يطلع. وباش نجيبوا معناها باش نوليو نسوقوا في ولادنا كدي بيلوت. مش كان الكوره راهي تسوق. احنا في سبور ميكانيك نطلعوا خير من الكوره. كان يعطيونا برك سبور ميكانيك يخدموه على قاعده. وي نعملوا خير من الكوره ب 10000 مره. صحيح ولا سليم؟ صحيح. وانت سليم راك تعرف السبور وتعرف كل شيء معناها. هذيك المشكله مش مامنين به. ديزوتوريزاسيون معناها يجيني انا سامحني بين قوسين بالله هذه حاجتي به. معناها توا الباركينغ نتاع كارتاج مقابل الجامعه نحبوا نعملوا فيه ايفينمون يقول لك ليه خاطر الجيران متقلقه. الجيران متقلقه. تو هذا معقول؟ صارت حتى على الفيدراسيون اوتوموبيل. اي شنو معناها تو هذا معقول؟ ماهوش معقول والله لو معقول. معناها 5 ايفينمونات في العام تقول لي انت جار الراجل يتقلق. وفي القايله ليفينمون في القايله ولا مش مشكل يا سليم سي دي اكسبسيون. هذايا شباب يحب يلعب ويحب يشيخ ويحب يقدم وفما دي سبونسور وفما صغار وفما عباد تتفرج. هو يكون مأطر خير. وهو مأطر تجي تقول لي باركين كارتاج ما يلعبوش فيه. خاطر جماعه موناكو بارامون ما يرقدوش. ولا قاعدين في موناكو ولا مكاسيتي تروفي ولا خلينا نحكيو شويه مع مالكه. ما حكيتش بالكل مالكه. موضوعنا ريت الريسبونسابل كوميونيكاسيون دونك انت تمشي معاهم للخرجات الكل تصور كوفرتور ميدياتيك نتاع لي سورتي نتاع لي غران ايفينمون لي رالي وكل ديما موجود. سوق انت موتورات شوي مش برشا مركزه اكثر على تصوير الليماج فيسبوك انستغرام والحكايه هذوك. احكي لهم مالك على الاكسبيريونس نتاعك. عديتها في الكورس جاو هزوك من فرنسا باش تمشي تصور. وي هزوني انا توا ديجا عندي 7 سنين ونص في الفي اي بي موتور نعمل في الحكايه. شوي باسيوني معناها مانيش قريتها ماهيش خدمتي. بديتها مع الفي اي بي موتور بتيت ابتي نلقى روحي سي تغرمت بالموتورات والكل وتصوير الموتورات. دايوغ شوي معناها لا سول في تونس اللي نجم نصور في لي غالي والكل وتبدا موتور
تبدا موتور معناها تمشي En فيتيس action. اون اكسيون فوالا تكنيكمون ماهيش سهله سورتو ماهيش سهلة الموتورات حتى فيهم تعرف. برشا فيتيس Bien sûr. دونك لي صعيبة زونغل باش وكل تصورهم شيء وهم لازم يجريوا. صعيبه غراس في اي بي موتور ومحمد ساسي ديما معايا يوريني كيفاش نعمل هكا وهكا دونك لونكادرمون دونك عيطوا لي في الكورس في غالي فيدراسيون فرانسيز عيطت لي باش نكون انا فوتوغراف اوفيسيال نتاع الغالي هذايا تو هذه مش حاجه كبيره معناها برافو حاجه برافو تشرف معناها مليح. بالحق معناها فيدراسيون فرونسيز مش تبعت بها حد. ويطلعوها ويمشوا يهزوها في رالي باش تصور تو مش حاجه باهيه حاجه باهيه حاجه مرأة شرف تونسيه تونس، bien تتسمى تألقت في حاجه من الحاجات في السيكتور هذا في السيكتور دي موتو وفي التصوير في التصوير اكزاكتومون وتصوري زاد يهبطوا في السيت اوفيسيال نتاع بي ام دبليو في المانيا اي شوف برافو بالحق والله الريميرسيمون تراها معناها في بي ام دبليو معناها كي تشوف معناها سامحني معناها الشعر مي الميزون مير تهبط لنا في تصورنا وتاقي معناها مليكه وتاقي الجروب وتسمينا وتقول برافو معناها تشوفها عندنا لي بوبليكاسيون تاع نبعثوهم لك سليم وتشوفهم راه حاجه يعني باش يعديوا لك معناها فما ايمان فوالا برافو برافو مليكه برافو الاولاد الكل ما زلتوا قاعدين معنا زلتوا مكملين معنا تو سويت نتعداو الكونساي اوتو راديو